فهمتوا؟ يبان الناس كاع كانت تعس فيا مني خلف يخدم arrêt gaucher وشيماطا وصوتو كاري، فهمتوا؟ يبان كاين صعوبات ما تيقولي. يبان انايا في الصاله تعلمت، قلت انا كاع يستناوني منا côté منا، كاع يستناو مني خلف في ال côté هذا arrêt gaucher وشيماطا وصوتو كاري كاع. قلت انا دوك كاع يهربوا لي، كاع يجوني من انا كي نحب نديه منا هو يجيني من، فاقولي كيمي كاطا فاقولي. يبقى واش درت انا مع روحي؟ تعلمت bien sûr مع الشيخ مصطفى ماباد الله يرحمه، هو اللي قال لي عمي عمر وليدي، قال لي انت راك fort côté اللي منا، بصح ال côté اللي منا لازم تلقى حل، لازم تلقى une technique ولا deux techniques اللي منا كي يهرب لك منا يطيح عندك منا. يبقى تعلمت، سمعت له تعلمت، يبقى تعلمت الحركة kata-guruma. حنا في وقتنا عندك autorisation تحكم باش تحكم من تحت. دوكا ولات interdit la main من ال ceinture لتحت interdit، فهمتوا؟ انا kata-guruma تعلمتها pendant presque une année، عام وانا الحركة هذه تعلمت فيها نديرها والو، ما نماركيش compétition، ما نماركيش فيها، ما نماركيش، نتعلم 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 حتى وين الحمد لله ولي chaque fois راني نخدم منا les feintes تاوعي منا ونروح منا، ولا دوكا تلفتها له يعسني منا نجيه من يعسني منا نجيه، فهمتوا؟ علاش قلت لكم واحد لازم يتعلم المسكه، المسكه تعطيك حلول بزاف، تعطيك عدة حلول. كيف وحده انا نشوف combat تاعي كيف كان combat complet ولا dominé، الا شفتو ما كاش يعطيني راسو يهرب لي، ولا غير نحكمو يحب يدير لي sumi-gaeshi، غير نحكمو يدير sumi-gaeshi. علاش؟ على بالو بلي نحطو في ال danger. وهذاك ال français هذاك العام دا كاع les grands chelems، ربح الياديس، ربح ميلوني، ربح غير les meilleurs فيهم. هذاك العام دا كاع les tournois وكان مرشح باش يدي médaille d'or في les Jeux olympiques، كانوا مرشحينه باش يدي médaille d'or في les Jeux olympiques. Eh ben ال combat كيما شفتوها كاع كانت كاع كيما انا نحوس عليه، هو غير نحكمو يطيح. Eh ben كون شفتو ال combat حكمو هنا، حكمو هنا فاتيتو. الا شفتوها هذيك كنت نحوس على la manche فاتيتو، هو غير حبس دخلتها. وكي دخلتها انا كنت la technique الا شفتو دخلت، هو كان يقاوم. انا واش درت؟ انا ما بقيتش انا احبس، قعدت انا كملت قاعد نبوسي لا يا بوسي تفوسي تفوسي طب. ماركاه برا la bande.